طبيب تخطفته يد الردى. من يا طبيب بطبه أرداك؟ قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك. قل للصحيح يموت لا من علة، من يا صحيح بالمنايا رداك. واسأل بطون النحل كيف تقاطرت شهدا، وقل للشهد من حلاك. بل سائل الأعمى خطى بين الزحام بلا اصطدام من يقود خطاك. واسأله يا ثعبان كيف تعيش أو تحيا، وهذا السم يملأ فاك. ستجيب ما في الكون من آياته عجب عجاب، لو ترى عيناك يا مدرك الأبصار، والأبصار لا تدري له ولكنهه إدراك. إن لم تكن عيني تراك فإنني في كل وقت أستبين علاك. يا أيها الإنسان مهلا ما الذي بالله جل جلاله أغراك.